السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير عليكم زبائننا الكرام. مرحبا بكم عند انور للادوات المنزليه. ديما تلقاو جديد، كل يوم سلعه جديده، كل يوم نجيب لكم جديد. ها يبداو تطلعوا باش نبداو نقول لكم جبنا لكم جديد. راهي يعني فيها الفخار، فيها الالومنيوم، المخالي. ها يبداو تطلعوا، واللي يطلع طول ي partager، يشوف ان كل التصويره باينه، الصوت واضح، الخير كاين. راه زبط تطلعوا باش نبداو. ام ياسر، ام ياسر، تصويره واضحه. ام ياسر تصويره صافيه، دزينا في commentaire قولوا لنا تصويره واضحه. زهرة الامل، هيا زهرة الامل، ازربي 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 دزي، كلش واضح، صوت وصورة، ربي يحفظك. اهلا بكم. فيها حوايج اليوم الله يبارك، سلعة قتال اليوم. ال partage ال partage، واضحة الصورة، الصوت واضح. ازربي ازربي طلعوا شوية برك باش نبداو. نقعد نسخف فيكم بالفخار البرمة كوير، يقولها برمة كوير صغيرة وكبيرة. بارطاجيونا في ال groupe باش نبداو لكم الجديد تاع اليوم. الجديد تاع اليوم، البارح دورتكم شويه في الحانوت مادام ما كان والو، اليوم جديد. ربي يحفظك اختي، راني نخاف ديما من ال connexion تعود ما كانش برك وانا نبقى نهدر هكذا. بلاطو بيتزا صغير وكبير. هاي دوكا نزيدو شويه نبداو. السلام ورحمة الله، اخر خويا فؤاد. لا لاباس الحمد لله. راح نقريبي تاعي لينا. امين امين. راك تشوف السلعه الشيخ فؤاد، راك تشوف الله يبارك الخير والخيرات. ها الخير والخيرات بربي ان شاء الله ديما. الرحيه ثانيه، ومش غير السلعه برك، السلعه ورحيه. خلي الزوالي يعيش رمضان رمضان، خلي مخالق المخالق، اسمع المخالق مساكن يلموا الصرف الحصالات، لازم نحيو لهم الحصالات دوك، لازم نساعدوهم دوك. الهضره دوك يسومه. هاي روح نبداو لكم مال ال live خفيف ظريف. هاي روح بسم الله يا ربي، نبداو لكم بسم الله بسم الله بسم الله. المهم باش نزيد نقول لكم، زدتوا تسقسيو في les commentaires، الحانوت تاعي راهو جا في الصبايحيه تولد جبانه، تولد جبانه. صباح الخير خالتي عايشك. تولد جبانه، تولد صحاب الكتان، تلقاو صحاب الكتان اللي ما يعرفش يسقسي مراد وكار 38 تحطكم تولد الحانوت. اللي سقساوني في les commentaires راني ما نقدرش نجاوب عليكم وكل، الله غالب الله غالب الله غالب. روحوا نبداو لكم. زيدوا شوفوا لي قبل ما نبدا نهضر على السومه، شوفوا لنا قبل ما يبداونا بال signal، شوفوا لنا ترش واضح كلش والله، صوت وصوره قبل ما يبداو يدوروا الغاشي. صوت والصوره، الصوت والصوره. زربونا زهرة الامل، هيا زربينا زهرة الامل. البارح قلت لك تشتي تبري كل تضحكي. ما نعرف ماشي طلعوا les commentaires. شوفي لنا ترى زهرة الامل دزينا باش نبداو لكم. هيا زربي واضحه. وشنو اللي واضحه؟ الصوره واضحه، الصوت، الصوت est-ce que واضح والله. محبه لله واضحه. الصوت الصوت. هيا شكون اللي تزرب دز ال message تاعها الاول؟ شكون؟ 10,000 هذيك حصاله، 10,000 حصاله تاع الفخار. هيا يزربوا الله غير تعيدي تقطعت يا يزربوا لنا. انا جاب يا ربي انتم ما عندكمش connexion مش انا. كلش واضحة. روحوا نبداو لكم. روحي جبدي لي الطفلة، روح حطيهم هنا حتى ام ياسر، ام ياسر ب les j'aime صحيتي. واضح صوت وصوره، ربي يحفظكم ان شاء الله. نبداو لكم بالطاوه اللور. هذا واش عطاوني الكمية راهي ما كانش فيها. هذه الطاوه اللور راهم دايرينها solde ب 110,000. هذه الطاوه اللور 3 pièces، هذه حاجة مليحة ب 110,000. خويكم انور راهو يرحي. بسم الله على بركة الله، ربي يحفظك. هذه قلنا ب 110,000 3 pièces. هذه الطاوه اللور من الثقيلة، هذه سلعه بلادنا. هذه روحوا نجيب لكم هذه 3 pièces. هذه كيف نقولوا لها مرميطه 3. شوفوا كي تديو 3 pièces مع بعضهم 180 في 3 pièces. قولي لها من ثم مريم. عندكم الصغيرة هذه ندوروها هكذا باش تبان وين السلعة. عندكم الصغيرة هذه تبدا ب 50,000، يحب يدي واحدة صغيرة ب 50,000 بالمغه تاعها. هاي كيف دايرة هذه ب 50,000. والاكثر منها نروحوا ال numéro الاكثر منها 16، الاكثر منها ب 65,000. هذه اللي يحب يدي حبه يدي، يحب la série يدي. والاكثر منها خلاص ب 80,000 هذه. وكي تديو 3 pièces هكذا مع بعضهم ب 180,000 تاع لكم خير. اللي يحب يدي 3 pièces ب 180,000. راهي السومه راكم ما تلقاو في حتى بلاصة بربي ان شاء الله. عندكم المقلب المغطى هذه اليمينال هذه 90,000، حاجة مليحة بالمغطى تاع الزجاج، حاجة الله يبارك روعه. ها هذه الومينال 90,000. نزيدوكم قبل ما يطيح المقله. نزيدوكم هذه ثاني مقلة بالمغط. هذه حاجة مليحة، هذه النوعية خير من الاخرى. هذه حاجة مليحة ما ثقيلة بالمغط تاعها. شوف الصغيرة ب 145,000. بدي نقول ال live تاعي ما قبل دوك تشوفوا قدا كانت تدير، ودوكا نزيد هبطت الارض دوك السومه ارض. واش قلنا؟ قلنا هذه ب 145,000 الصغيرة، وفيها زوج برك، واللي اكثر منها ب 155,000. هذه هاي كيف تجي ثقيلة مغطى زجاج الله يبارك سلعه لوزي ب 155,000. ونزيدكم هذه تاع البايله اللي تجيب المغط. هذه فيها la série، فيها واحدة زوج ثلاثة اربعة. تبدا بالسومه هذه راهي شغل من الثقيلة هذه هكذا ثقيلة هذه الله يبارك هايلة. كاين اللي بلا مغط عندنا من هي البايله، وعندنا هذه بالمغط تاع الزجاج. هذه تبدا شوف الصغيرة، نعطيكم الصغيرة ونطلع. صغيرة ب 130,000، وبعد تجي اكثر منها الكبيرة. ديما تلقاو numéro بيناتهم زوج نوامر. الكبيرة ب 155,000. وبارطاجيو. نزيدكم اللي اكثر منها هذه 30، هذه ب 175. هذه 30 كانت عندنا من السلعة القديمة ب 200,000، دوك رجعنا لها السوم هبطناها للارض ب 175,000. نزيدكم اللي اكثر منها هذه الكبيرة خلاص تاعها تاع عيله الله يبارك والله، قدرت ديروا فيها الشخشوخه ديروا فيها كلش ب 185,000. هام في ربعه. ها زيدوكم ال friteuse، ال friteuse ب 150,000. ال friteuse هذه هاي كيف تجي، يجي فيها الشباك تاعها لداخل ب 150,000. يا رحي لهم انور خلي الزوالي يعيش. هذه ب 150,000. نروحوكم للبلاطو 3 pièces، 3 pièces يبدا. شوف عندي فيه la gamme فيها 3 صغير صغير والمتوسط والكبير، والكميه ديما كاينه في كلش، الكمية كل كاينه. عاد كي طيحي هذيك الطفلة. هادو 3 pièces هكذا نحط لكم في الارض باش تبان. ها 3 pièces هكذا ب 40,000 برك. ها في 3 ب 40,000. نزيدوكم هذه خلصناها، نزيدوكم اللي براها. هذه 3 pièces ب 50,000. هذه الكبيرة 3 pièces هكذا ب 50,000. نخلي الناس الزواوله مساكن يجيو يديو. نزيدوكم الكبيرة تاعها هذه الكبيرة خلص 3 pièces هكذا ب 70,000. خير ما تشريوها فراك. ها 3 pièces ب 70,000. زيد هذا ها مبينين. هاو الكبير كيف يجي هكذا، ندير لكم هكذا باش تعرفوا كبير والمتوسط والصغير. عندنا البرمة بالكسكاس هذه ال numéro 20، هذه كنا حاطينها ب 135، اليوم انا رحينا لها السومه تاعها ب 120,000. شوفوا ترى شريت تبان، والله راني قاعد نهضر والله ما على بالي ما تكونش تقطعت برك. هذه راهي ب 120,000. خش واحدة ترى شوف لنا من ثم est-ce que كاينه والله ماشي على بالي بالك تقطعت. commentaire ماهمش يطلعوا طول. شوفي ترى ما حبوش يكومونتيو، مش على بالي est-ce que بالك تقطعت والله. ادخلي هاي تبان، هي ربي يحفظك. كي ماكمش كومونتيو نتوما راح نعرف انا بلي تبان والله. كمل روحوا نكملوا لكم بلاطو تاع الكوشة هذا الصغير ب 24,000، والكميه راهي كاينه ديما، الكمية كاينه. كي نهضر لكم على اي حاجة الكمية كاينه. عندكم الطاوه الاولى، هذيك الاولى اللي نعتها لكم الكمية راهي ما كانش، عطاوني كارطونه بالسيف. بلاطو بيتزا هذا اكثر منه، ها هذا كان يدير 35، اليوم 33,000 بالصرف ندور. هذا 33,000 ويجي لي قل منه ب 24,000. ونزيدوكم عرفتي كنت انا نمسح يديا من الزيت، ونزيدوكم المقله هذا طيشه من ثم صحيتي يباك الزيت في البلاطو هذا. ونزيدوكم المقله هذه، المقله الومنيوم هذه قداها بقدا نديرها، قدرناها ب 70,000 برك. هاي السومه الله يبارك طرية طربق، ها ب 70,000. هذه تقليو فيها كل شيء، هاي مقلة الله يبارك هايلة. ونزيدو نروحو من هيه، نزيدوكم منا جبنا لكم بلاطو تاع البيتزا، حجم صغير وحجم كبير. ها حجم الصغير تاعو هذا قد القرصه كيما نقول، هذا او يبان صحيتو. بنت عمك راهي مركزه معاك زهرة الامل، بنت عمك ربي يحفظك. هذا ب 28,000 البلاطو، ويجي الكبير هذا، ويجي الكبير تاعو هذا ب 32,000. دوك نحطو في الارض باش تعرفوا قدامه هكذا تبان لكم. ها هذا الكبير ب 32,000 ويجي الصغير ب 28,000. ها كيف يجي هكذا انور، راهو يرحي لكم في السلعة بربي ان شاء الله. هما يزيدوا وانا نقعد نرحي نخلص. خاوتي خواتاتي كل يديو بربي ان شاء الله. نروح لكم لهذه الطاوه هذه 3 pièces كيما نقولوا. كاين اللي ما عندوش يدي الطاوه هكذا 3 ب 70,000 يدي بالحبه normal. نفراكيناها حنا هكذا ونخلي الناس تدي على روحهم. شوفوا فراكيناها، تحبوا تديو 3 pièces من هذه الصغيرة هكذا صغيرة، دوك نعطيكم تشوفوها كيفاه. هكذا 3 pièces كيما راه هكذا ب 70,000. هي كانت تدير 60,000، الله غالب في الزيادة هذه normalement اكثر من 70,000 صح معليش. هكذا مع بعضها ب 70,000. اللي يحب يدي بالوحدة هذه الصغيرة تاعها ب 18,000، وهذه اللي اكثر منها اللي تجي في النص هذه ب 27,000، وتجي الكبيرة خلاص تاعها ب 35,000. وديو كيما تحبوا، 3 pièces يطيح لكم moins cher شوية، وكي تديو بالوحدة هكذا شوفوا قد تطيح. كما حنا الفراك ديما يبقى لنا numéro منها تسمى لازم. المهم حنا فراكينا وخلاص خلي الناس تدي. واش زدنا جبنا وجبناكم نروحوكم للفخار. انا كي نشوف الفخار خلاص تجيني واحد الانعاش هكذا في الفخار. الفخار ربي يحفظك الغالي، ربي يحفظك زهرة الامل. عليكم السلام ورحمة الله. هذا طاجين صغير هذا ب 45,000، الكمية راهي كاينه، راني جبت منه خير ربي. وجبنا المرة الاولى هذيك خلاص لنا، زدنا وفرنا منه. هذا راهو كاين طاجين فخار، la finition الله يبارك هايلة، السلعة ما عندك واش تهدر. هكذا راهي تبان لكم. ها انا نشتي نسخفكم بالفخار، رمضان نشتي بالفخار. ونزيدكم البوله هذه راهي زاد دخلت، هذه بوله هذه بوله ب 10 فرنك الوحدة. هو تاع الشربه ما كانش زجاج ما كانش، دوروها للفخار وخلاص. هذه ب 10,000 فرنك، الكمية راهي كاينه خير ربي. تمام ثلاثة كراطن هذيك هي بربي ان شاء الله خاوتي كل يديهم. نروح لكم البرمة هذه موديل جديد هذا، هذه يقول لها برمه تاع برمه cuir، كاين الصغيرة وكاين الكبيرة. دوك نعطيكم الكبيرة ونروح لكم للصغيره. هذه برمه cuir هذه ب 115,000. راكم السومه هذه ما تلقاوها واحد حتى واحد بربي شرا يبيع في السومه هذه. هكذا برمه cuir عطاوني منها 3 4 كراطن، وبربي ان شاء الله السبت الاحد نزيدو نجيبو. هذا برمه cuir la finition الله يبارك هايلة، من الداخل تجي ماشي مبنتره، مبنتره من برا. ونزيدوكم برمه cuir الصغيرة ثاني، هذه الصغيرة تاعها شوف الله يبارك فين دايرة. نبعث لكم هكذا تبان لكم مليح. هذه برما cuir، هذه ب85,000. هذه برما cuir تجي مبنترة من الداخل، 85,000. نتوما نتهلاو في خويكم بال partage، ورمضان يجمعنا ان شاء الله باذن ربي. وبارك الله فيكم. واش ليك شي حاجة اخرى نسيتها ولا ما نسيت والو؟ البنات واش ما نسيت ولا كلش؟ هذا ما حوايج جبتهم اليوم، يعني قتلتهم كل يوم ال live وانا نسخف فيهم، قتلتهم ما عندي باش ندير لهم والله غير ديما جديد. وذوك نزيد لهم السبت الحد نزيدوكم. بارك الله فيكم اللي راهم معايا في مابونين في الصفحة. المهم اللي سقسي على البلاصة وين جا زيدوا قولوا لهم برك، طاقيهم ثم وقول لهم وين جا الحانوت تاعي وخلاص. الله غالب انا ما نقدرش. هاي بارك الله فيكم، هاو الخير كاين، الله يبارك. مرحبا بكم، حاجة ما تخصكم بربي ان شاء الله. بارك الله فيكم، السلام عليكم.